اخوي ايش بك صيفين بالقطعه، ايش بك؟ شو معلم؟ إيه صيفين بالقطعه لانه متساقطه اخوي، إيه عم ياكل جردون اخوي، وكل الله. عن اعداء سقطتين عن اعداء، لكن مبينة بالماكينه ولو مسقطه. جيب لنا سمنه جرادين ولو، إيه هيك ما بيمشي الحال. لك ولو دوا الفيران غالي ولو هالايام. طب انت ما بتعرف ان حدا هيك ازعر يمسك لنا الفارة؟ ايه عندي هذا رفيقي بياع البندوره، تا دق له ايوه، ادق له خليه يجي. إيه تمام دق له، نحن دق له. الو اخوي بدي فزعه، تعال عندي يلا. لك عندي رفيقي هاد يا عف الله، هذا بمسك الحية هيك بقطع بالنص بياكلها، ايش بقى؟ هاد مرة شوى جردون واكله. يا عف الله منو هاد؟ ها جاك الماهي بالموت يا عف الله الصحيح. لا لا والله انا مالي علاقة من عمي، انا بس في جردون بدي اطلب الورشة هذا هو. يا شوي يا والله فارة يا عمو عمو خلي بالك. من جيب لي من عمي ايش هاد؟ يا شيل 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 من وين شيل؟